يا رب يا رب تسهلها معينا، والله عرفنا حيلنا في هالقعده. عليكم. عليكم السلام. الله يعافيك يا عمي. سلامات حبيبي، سلامات. انت الشوفير بعتك ابو محمود؟ انا انت بدك تطلع على هاني؟ يلا على السريع على المستشفى، يلا يلا شوي. طب كم واحد انتو؟ ثلاثة. طب اطلعوا اطلعوا يا عمي، وبس 5 دقايق تحملني، بلكي الله بعت بريك. يا ابن الحلال هاني بين الحياة والموت، يعني ها شوي بدنا نلحقه. والله يا عمي طالعين من كورونا، خلينا نقصد باب الله. الله بيبعث الطريق يا زلمة. الله الله يرضى عليك، يلا يلا روح. اطلعوا اطلعوا. الله يفرج على راسنا، مبين اليوم من اوليته. الله بيعلم شو الوضع. السلام عليكم. وضع هاني بين الحياة والموت، بدنا نلحقه يا زلمة. الوضع المادي ميت، مش بين الحياة والموت. الله روح روح. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب يا رب سهل لنا طريق في هالطريق يا الله. 5 شيكل والله حلوة. يا منجد، يا ابو علي، يا سيف، استنوا استنوا. الو هو يا خانون اجا، اجانا مرعي، اجانا مرعي، اجانا مرعي. روح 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 يا اخي روح، والله وجهه نحس. روح. اي بس خليني اخذه مرعي معنا 5 شيكل. هذا تاخذ يا ابن الحلال يا زلمة 5 شيكل هذا يا زلمة. شو مش المصايب يا زلمة، بدناش تصير فينا اي شيء يا ابن الحلال. روح روح انت يا زلمة، وجهه نحس ولا مش وجهه؟ طلع بيجري قاعد، وجهه نحس ولا مش وجهه نحس؟ انا بدي اخذه المصاري انت يا زلمة. 5 شيكل ربطة خبز هدول بيجي. ايوه بيجي خلص. ما هو احنا هقيتي بنتحملش مسؤوليتك، صار معك شيء ها. بص ولا بصير شيء، يصير ولا شو ما يصير. 5 شيكل هدول. خذوا خذوا شو نسوي له يعني، خذوا. يلا يا مرعي. السلام عليكم. اطلع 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 ورا ورا اطلع. اكيد رايحين تزوروا هاني صح ولا؟ نزلوا كلكم. خير. هاني نزل من المستشفى بالسلام الحمد لله. شو تقول؟ نزلوا. يلا يلا يلا. ولا في ركاب من الاصل. يلا تاخذ مرعي، اقعد خلص. رزق نزلوا. يلا يلا يلا. مش نخزناش، نخزناش. ارجع كمل كمل. السلام عليكم. تعال يا عمي اطلع. سلم لنا على ابو محمود. والله يا عمي خليك راكب، خليك، تعال 5 شيكل. قلنا لك توقف، شو بدكش؟ اجت على راسك يا مسكين، اجت على راسك. نزل نزل. يلا. قالوا لي وجهه نحس، قالوا لي وجهه نحس، بديش الا اوقف واطمع في الخمسة، بديش اوقف. والله وجهه بيجيب الضريبة، بيقطع الخميره من الطول. نروح نشوف لنا ركبه، بديش اشتغل اليوم.